البرنامج راح يكون من 26 juillet إلى 5 أوت، والرياضات المعنية هي 24 رياضة، وكلهم تقريبا رياضات أولمبية اللي راح تسمح لنا باش مع الاتحاد الدولي، الاتحادات الدولية واللجنة الأولمبية الدولية، باش يكون اختيار البعض من هذا الشباب اللي رايحين يشاركوا يدخلوا في برنامج المواهب الشابة. وإن شاء الله اللجنة الأولمبية الدولية تأخذ على حسابها التحضير نتاعهم حتى بريسبان 2032. تكون المشاركة في هنا في الألعاب المدرسية الإفريقية، ومن بعد كاين في لواندا في أنغولا كاين الألعاب الإفريقية تاع الشباب، وفي السنغال في داكار راح يكون الألعاب، راح تكون أول مرة منذ زمان الألعاب الأولمبية تاع الشباب في داكار في السنغال، وهذا يعني مفخرة لنا ولكل الأمة الإفريقية، ونعمل كل ما في وسعنا باش نساعدوهم ونعاونوهم ونقوموا بالواجب معهم. وهذا تعليمات صارمة نتاع الرئيس، احنا في الخدمة وفي خدمة الجزائر وفي خدمة إفريقيا.